شركيات الشيعة. شركيات الشيعة. ما هذه الليالي والأيام يا أمير المؤمنين ولم سميت بالقدر؟ هذه السورة عجيبة غريبة في جميع تفاصيلها، لا يمكن التكهن بمعاني ثوابها إلا بيد المعصوم. تلك الكف التي تسع السماوات والأراضين، تلك الكف التي تسع السماوات والأراضين، بل إن الوجود كله في قبضته والأرض جميعا قبضته. قل أفاتخذتم من دوني أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور